بدينا تنستوعبوا الخساره، بدينا تندخلوها في راسنا باننا خسرنا، انتهى الامر. تكلاسينا الثانيين، لعبنا finale، ماشي اي واحد كيوصل لل finale كيف ما قلت لكم. الخسارة ما خصهاش تخلينا نساو اننا نهضروا على اللاعبين اللي تالقوا واللي عطاو. خصنا نقولوا لهم شكرا، لانه بصح شفنا واحد اللعابه اللي كيلعبوا من اجل القميص الوطني، شفنا واحد اللعابه اللي كيموتوا، اللي كانوا معطوبين وبراو بالزربه، منهم اشرف حكيمي. شكرا شكرا اشرف حكيمي، بصح gracias hermano، que eres un líder، eres un crack، eres un crack. No hay que levantar la cabeza. Hemos jugado la final. No es poco. No todo el mundo llega. أشرف حكيمي شكرا شكرا بزاف. من لم يشكر الناس كأنه لم يشكر الله. ياسين بونو ما شاء الله متألق دائما دائما متألق، واحد الأداء خرافي، تصديات اللي كتبقى دايرة تقول واو جبدها. الله الصحة ياسين، والضحكة ديما حاضرة. وشفنا من بعد ما خسرنا اللقاء روح رياضية، با ياسين كيسلم على الناس اللاعبين وكيتبادل القمصان مع اللاعبين، صورة مشرفة كتعبر على الوعي. شفتوا نقول لكم واحد القضية، كيجيني المغرب وشي حاجة اللي كتفرحني، كيجيني المغرب فاش كنقارنوه بافريقيا والشعوب الافريقية كافة، كنلقاو المغربي انسان واعي متحضر. حنا عندنا واحد العقلية قابله لان تكون اوروبية اكثر من افريقيا، وهذا الواقع، وعي ديال الناس ديال المواطنين. وهذا الشيء الحمد لله، الحمد لله اننا غاديين وكنوعاو، غاديين وكنعرفوا اشنو هي المسؤولية، وعارفين اشنو هو الحب البلاد، وعارفين اشنو هما اعداء الوطن من الخارج ومن الداخل، كنميزوا. هذا الفيديو غنخلط لكم فيه كل شيء، الشعر ما عرفتش الصوبه فيها كل شيء. شكون الاخر؟ هضرنا على اشراف، هضرنا على ياسين، نايف اكرد تبارك الله عليك ما شاء الله. يا ريت يوليو عندنا مدافعين من الطينه ديالك، لانه بصح عندك واحد ال niveau ثابت تبارك الله ما شاء الله. سميتو اللي حداه ادم مسينا، شكون فينا ما تفاجئش بالمستوى اللي وصل ليه ادم مسينا؟ شكون فينا ما فاجئوش ادم مسينا؟ صراحة انا فاجئني تطور الاداء ديالو بزاف، والاصابه اللي تعرض لها في اللقاء ديال البارح اثرت فينا. كان عطينا الامن، كان حاضر جسديا، كان برافو ادم مسينا، شكرا للقتاليه ديالك، شفناك تتبكي، اثرتي فينا، كنقولوا لك بالشفاء العاجل ان شاء الله. الحاج المزراوي، واو الحاج المزراوي، يا سلام يا سلام، القتالية الرجوليه، واه الله يعطيه الصحة. اداء في البطولة كان مميز مميز مميز. شكرا مزراوي، شكرا شكرا شكرا. العيناوي العيناوي العيناوي، نحبك نحبك ونحب اباك، نحبك، تأثرنا معك، تألمنا معك، ديك الضربة عرفناها كانت قاسحة. أنا جاب لي الله ما قدروش يخيطوها، جاب لي الله تدغدغات، شفنا كيفاش داروا غير الفاصمة، لأنه كنعرفوا إلا تحل غير حلة عادية كيخيطوه بالزربة، ما كيبقاش عنده داك لكن من مورا الضربة ديال النائل العيناوي تكرفصنا، واخا بقى في ال terrain ماشي هو هذاك normal، الضربة كانت قاسحة. وهنا وليد ما عرفتش علاش ما بدلوش، لأنه بصح مورا الضربة ما بقاش نائل العيناوي، تأثر normal، ولكن ما يمكن ليناش نقول ما نشوفوش الأداء اللي عطاه في هذه المدة هذه كاملة. كان يا سلام يا سلام نائل العيناوي، شكرا. بزاف. الخنوس كذلك ومثال. برافو بلال، الله يعطيك الصحة. كنقول للأصدقاء نقطة التحول اللي عرفها المنتخب الوطني، لأن شفنا في الأول اللاعبين اللي شاركوا، من بعد ما وقعت ديك الضجة والقجع هبط لل vestiaire، شفنا كيفاش كان التغيير في التشكيلة، ونقطة التحول كانت بلال الخنوس ونائل العيناوي. ما شاء الله، عطاو واحد الحيوية وواحد الديناميكية وواحد استرجاع الكرات، واحد برافو برافو الوليدات، برافو. ابراهيم دياز، hermano، no te preocupes، no te preocupes، te queremos con locura، no has elegido، eso es muy fuerte para nosotros، hemos visto tus lágrimas y has disculpado por lo que ha pasado. No tiene que disculpar por nada, hermano, porque te queremos, porque sí, porque eres una persona maravillosa. Has jugado por la camiseta, has sudado por ella. Gracias a tus goles hemos llegado donde hemos llegado, porque son 5 goles. No han venido de nada, han hecho mucho y nos han dado mucha oportunidad para clasificarnos. Gracias, Brahim, no te preocupes, te queremos mucho, mucho, mucho. Y vamos a Madrid y a jugar de titular, porque es lo que mereces. شكرا ابراهيم، شكرا ابراهيم، لانك بصح اعتذر لينا مسكين، قال لك سمحوا لي وكذا، ولكن ما عندوش علاش صراحة. بالاهداف ديالو وصلنا فين وصلنا، لانه اعطى الكثير، 5 اهداف راه ماشي سهلة. الكعبي كذلك هو مثال مزعج جدا، مزعج جدا، كيقلق بزاف، كي التحركات ديالو بقاو لينا في الذاكرة 2 الاهداف بمقصيات رائعة. عز الدين وناحي للاسف الشديد كانت خسارة لينا كبيرة عدم التواجد ديالو في التشكيلة، لانه كنعرفوا الدور الحيوي اللي كيلعب، لمسات سحريه، يعني ال rythme ديال المقابلة، لاعب اللي كيشد الكره وما كتمشي ليش بالساهل، عنده شي لعيبات كيشوفهم غير هو. افتقدناه كثيرا وكنقولوا الله يشافيه ويرجع تاني ان شاء الله لجيرونا ويدير واحد الاداء تاني اللي يخلينا نقولوا واو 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 ونفتخروا به، لانه بصح الله يعطيه الصحة فنان. انيستا ديالنا، انيستا ديالنا. الصيباري اش غنقول لكم، عزيز عليا داك الدري كيتقاتل، واخا ما لعبش مزيان الماتش الاخر، ولكن سمحوا لي الصيباري، خصوصا فاش وظفوا الركراكي في المكان المناسب عطاه بزاف حركية وقوه وسط الميدان، وتيوصل تيدير محاولات. شكرا شكرا الصيباري. ما بقاش شي واحد. يوسف النصيري، ha salido de la خرجتي من الباب الكبير يوسف، خرجتي من الباب الكبير. شفع عليك اننا نقولوا شكرا يوسف، لانه بصح كنشوفوا الناس ما بقاش عندها مع يوسف وكتقول علاش وكذا، ولكن ما يمكنش لينا نساو الاهداف الجميلة ديال يوسف لانه في الذاكرة. يوسف الله يعطيك الصحة. كنظن بان دوك الوليدات اللي دخلوا تيرغالين والاخر، نقولوا كنتسناهم مستقبل واعد معاهم ان شاء الله. كنتمنى انني ما نكونش طولت وخربقت عليكم بزاف. وليد الركراكي ما عرفتش واش وصل للنهاية ولا لا، داكشي الجامعة والقجاع هو اللي غيشوفوه واش هذا هو الوقت المناسب انه يحط السوارت ويخلي واحد اخر يعطي ديناميكية اخرى. ما عرفتش، القادم الايام ستكشفه لنا. تهلاو ليا في راسكم. منين خرجت لي هاد الايام ستكشفه لنا؟ ما عرفت منين خرجت هذه، ما كانش عندي في القاموس. تحياتي لكم، احبكم، وحنا راه مغاربة، حنا مغاربة.